السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام. اليوم معنا حلقة من حلقات الكويك فيكس. المشكلة اللي طالع عندنا هي انه هاي السيارة الهاندل تبع الجير سايب وما بيعشق يعني. راح نشوف الحين ايش هي المشكلة. المشكلة يا شباب هي هذا السلك، العصا الجير اللي فوق تركب في الجير بهذا السلك. الحين هذا السلك خربان، فحنبدله ان شاء الله. طبعا اول شيء لازم نفكه من البادي حق الجير اللي هو هذا الكليب، بنشيله بيطلع معانا. بعدين السلك رايح تحت الشاصي وجاي وين هنا. هو عبارة عن جزئين السلك. هذا الجزء اللي تحت السيارة حنفكه ان شاء الله ونركب السلك الجديد. الكليب كذا. احنا طلعنا السلك، اسحب السحب. هذا هو السلك الجديد، وهذا القديم الخربان. القطعة الخربانة هي هذه بس، هذا الجزء البلاستيك طايح منها. هذا رقم القطعة اللي عاوزه. طيب شباب، خلاص ركبنا السلك. هاي الريفيرس، هاي الان بي، كله تمام. اتمنى تكون الحلقة مفيدة بالنسبة لكم. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.